بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة بإذن الله هنتعلم إزاي نقيس الضغط ونعرف إذا كان شغال ولا لأ. تمام، يعني أنا معايا ضغط تلاجة، تمام، أيا كان حجمه سواء صغير أو كبير، عايز أعرف إذا كان الضغط ده سليم ولا لأ. أول خطوة أعملها، تمام، أجيب بنسة الأمبير وأظبطها على وضع الشورت اللي هو ده، تمام، وأبدأ أقيس 3 أطراف الموتور. طبعا 3 أطراف دول أو بنسميها المثلث، دول موجودين في أي ضاغط أو أي موتور تلاجة، تمام. أحيانا يجي بالشكل ده معدول رأس المثلث من فوق، وأحيانا يجي العكس، تمام، ولكن نفس الشكل ونفس الأداء ونفس طريقة الفحص هي، بس بيختلف في وضع الريلي أو الأوفرلود وتحديد الإس أو الآر، تمام. عندك دايما النقطة دي رأس المثلث سواء كان معدول أو مقلوب، دي نقطة مشتركة بين الآر والإس، تمام، اللي هو ملف التقويم والتشغيل. نبدأ نقيس إن شاء الله. هنحط طرف على الإس وطرف على الآر، هنبص هنلاقي اداني قراءة أول طرف سليم، تمام. هنقيس الطرف التاني هنلاقيه برضو اداني قراءة. طيب عشان نتأكد إنه هو سليم دوائر الكهرباء بتاعته، أحط طرف هنا في السي وطرف في جسم الضغط، تمام، بيديني قراءة ولا لا. إذا اداني قراءة هعتبر إن الكمبريسور ده تالف ما ينفعش يشتغل تاني، تمام. لا ما ادانيش، كده شغال كهرباء، تمام. طيب عشان نتأكد من شغله 100%، نقدر نختبره عن طريق مجموعة كهرباء اللي هي دي مثلا، وهي عبارة عن اوفرلود وريلي، تمام، تيجي بنفس الشكل. في أشكال منها كتير، إن شاء الله في فيديو كده هنفصل كل الأشكال دي وإزاي نفحصها كلام، تمام. طيب النهاردة هنختبر أو هنعتبر إن مش معايا مجموعة أصلا، ولازم أختبر الكمبريسور ده وأعرف إذا كان سليم ولا لأ. طريقة بسيطة جدا، هجيب كابل كهرباء عادي مكون من فيشة عادية خالص، تمام، طبعا في نهايته طرفين، هحط في طرف منهم ترميلة زي دي عشان أقدر أثبتها في الضاغط كده بالشكل ده، تمام. الطرف التاني من الكهرباء هجيب وصلة سلك تانية كده هوصلها فيها، تمام. هجيب مفتاح جرس اللي بيها أقدر أوصل طرف الآر مع الإس، تمام، يفصل بسرعة، يعني ده بيشتغل مكان الريلي، تمام، بالشكل ده. هنضيف طرف تاني، تمام، ياخد الطرف التاني من مفتاح الجرس اللي هو طرف كهرباء بالشكل ده. وأصبح عندي طرفين الكهرباء، طرف في السي والطرف التاني، تمام، اللي هو مع الطرف ده المباشر
مع الآر، الطرف ده اللي هو طالع من طرف المفتاح هنركبه على الإس. تمام. ونبدأ نعمل اختبار. تمام. طبعا يستحسن إنك أنت بتكون مشغل زر الجرس كده، على أساس لما بتوصل كهرباء ما بيزنش منك الضغط مباشرة. تمام. بس بتوصل كهرباء بتشيل الضغط كده يشتغل الكمبريسور. تمام. نبدأ بسم الله. طريقة دي مجرد ما اشتغل احنا بنفصل الزر ده. تمام. طيب اشتغل الكمبريسور، عشان نتأكد من سلامة الضغط أكتر لازم نقيس الأمبير بتاع الضغط. تمام. نشوفه يسحب كم أمبير. لقينا الأمبير بتاعه 7/10 أو 8/10، يعني أمبيره سليم 100%. كده يبقى أنا اتأكدت إن الضغط ده سليم 100%. تمام. تاني قبل التجربة، عبارة عن واير عادي خالص. تمام. في نهايته طبعا طرفين، طرف منه وديته مباشرة على السي، الطرف التاني منه دخلته على مفتاح الجرس. تمام. وخدت طرف منه مباشرة على الآر اللي هو ملف التشغيل، والطرف اللي هو بيطلع من مفتاح الجرس وديته على حرف الاس. تمام. نيجي في المرة الأولى، احنا المفروض يعني الأفضل إن احنا بنضغط على الجرس الأول وبعد كده إيه نشغل الكهرباء. في طريقة تاني، ممكن تحط الكهرباء الأول كده، بعد كده بتعمل كده تشتغل. بس الطريقة الأولى بتبقى أأمن وأحسن وأفضل بكتير. تمام. وقسنا الأمبير بتاعه. تمام. لقيناه 7 أمبير. تمام. وبكده يبقى احنا اتأكدنا إن الكمبريسور ده سليم، وقدرنا نعمل له تجربة وفحص بدون راليه أو اوفرلود أو مجموعة اللي احنا بنسميها مجموعة. تمام. والسلام عليكم ورحمة الله.